نادي الحليب. نادي الحليب يعني حتى الاهلي ما بيكسب الابيض. ايوه يعني الحليب برضو الزمالك. فانا النهارده اول فوز لفريق مصري على فريق مغربي في بطوله افريقيا من يوم 85 لما الاهلي طب اديك انفراد. نعم. حسن شحاته وهو قاعد مع كامل ابو علي في المغرب اتفقوا على اعاره 5 لعيبه. الكلام ده مكتوب النهارده في جورنان من الجرايد. لا انا كاتبه، انا قايله من 3 ايام. طيب ماشي، ولكن هذا الكلام حتى الان مجرد كلام بالظبط دون اي ورق، والايام بيننا. وسجل المخرج بتاعك اسمه ايه؟ وائل. يا وائل سجل على لساني، ولا لعيب من ال5 هيروح نادي الزمالك. طب بقول لك ايه؟ سجل يا وائل ان إيه؟ 3 منهم هيروحوا النادي الاهلي. طب لا، النادي الاهلي ممنوع، النادي الاهلي هياخد لعيبه من مصري. هتشوف نفسيا حتى. هتشوف. طب اقول لك حاجه، سجل يا وائل. في 3 من ال5 دول هيروحوا الزمالك. اكيد. طيب في النهايه يعني عايزه بس على فكره البتاع اخر فوز للانديه المصريه المغربيه كان نادي الحليب الاهلي 2-0، طاهر ابو زيد وحمدي ابو راضي. وعلى فكره منتخب مصر لم يهزم منتخب المغرب من مارس 1986 بجون طاهر ابو زيد في بهدو الزكي. ياه رحت الماتش ده في الاستاد. تصور. طيب. على العموم كان عندك ايه، 2 سنين؟ لا عندي 15 سنه كده.